فكرة جديدة حلوة وبتشهي القلب، ويلي بحب الكيش كتير رح بحبها. الفرق إنها أسهل بكتير. أنا استعملت خبز التورتيا، منطويهم ومنصير نصفهم ورا بعضهم بالصينية مثل ما مبين. منجيب حبش وموتزاريلا أو أي نوع jambon، سلامي يلي انتو بتحبوه، كمان منطويهم ومنصير نحطهم بين طبقات الخبز. للتشريبة أو الصوص 5 حبات من البيض، كباية حليب، كباية كريمة، رشة جوز الطيب، فلفل أسود وأكيد ملح. حبيت إني أضيف كمان الحبق يلي كتير لبق وطلع طيب معه، فيكم بداله البقدونس والجبنة المبشورة. منحركن ومنسقيهم فيهم. ولزوم الزينة والألوان حبيت إني زين بالبندورة الكرزية اللي كمان كتير طلعت طيبة معهم بالشوي. وعلى الفرن الحامي الرف الوسط حرارة 200 لحتى تتأمر من تحت ومن فوق وترفخ عنا. ويا ريت كان فيكم بس تشموا الريحة قد ايه طيبة. إذا حبيتوها ما تنسوا تحفظوها عندكم لتبقوا تجربوها وتخبروني. وصحتين.